يعطونا البنية. هسه تخلي يعطونا موز، شلون موز يخبل، بس انا مؤدب بس اخذ. اقول لك انت متاكد يعطونا البنية؟ خالي ما لك علاقة، اطمئن، وانا احكي ويا اخوها زين، وان شاء الله البنية من نصيبك. مو انا مقرر انتحر اذا ما يعطونا البنية. لا تنتحر تذبح رباطك، ما يخالف، ان شاء الله البنية من نصيبك، انت بس اطمئن وخليك مرتاح، زين لو لا ما لك علاقة، ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم. اهلا بك يمه، انصرف يمه. تفضلوا. رحم الله والديك. حبيبي تفضلوا، مو تاكل، تفضلوا، امر خدمة. ها نريد نشارك بالقاعه، ايش قد سعرها؟ ايه لا القاعة احنا من جايين، ها ايه احنا بصراحة جايين نطلب ايد اختك على سنة الله ورسوله. اهلا وسهلا بكم. بس ما قلتوا لين ما رايدينها لك؟ إيه لا والله راح نخلي بيها سايق، لا سايق الخاضي. بس خالك شايب. لا يغرك شعره الابيض، ترى هو شو منقص غاز وجمد من فوق، شوف خالي بيليك. إيه. ها زين اختي وين شفتوها؟ وين عرفتوها واجيتوا تخطبوها؟ ها اختك مو كانت طالبه بالكلية؟ اي مو اكو سايق يوديها ويجيبها؟ اي والله خابره يبيع سيارته. اقول لك تذوختني يا سايق يا سيارة، اختي وين عرفتوها وجيتوا تخطبوها؟ خالد كانت ما تحكي بتنك على الحائط، احكي. احطها بعيوني. وش تحطها بعيونك؟ انت خاطب قطرة. شوف انا فهمك، بيتكم قرصة قلبي، بلا ما اشوفها بلا ما احس فيها. بقى هاي بقى شو القضية خالي؟ انا فهمك خوي، احنا شنو نريد يعني مريض هذا الرجال والناس ودونا عليكم، وما شاء الله انتم الناس تحلف باخلاقكم، خو مو مثل انا وخالد زبالة، زين فاحنا حاضرين، شو تريد تسال علينا؟ اعطيك العنوان، بس بشرفك لا تسال، انا وخالد سمعتنا زفت. زين ما قلت لي خالك ليش لحد الان ما متزوج؟ طبعا هذا السؤال مهم وطاح حظك عليك، كنت اتمنى تسالني اول ما قعدنا بس فات. سؤالك الثاني؟ هسه نحكي بالحاضر والغايب، انا الحاضر اريد 10. اي تدلل، اسيا لو اثير خدمتك. شنو اسيا شنو اثير؟ مو كاتب ال10، الحاضر 10 ملايين. 10 ملايين؟ زين سنويتها باسمك لو باسم شركة؟ شو القضية اخوي؟ شو القضية؟ يا اخوي هسه تدور فلوس، المهم تلقى رجال يصونها ويقدرها ويحترمها، شو قبل الناس من يجون يخطبون بس يشوفونه خوش ادمي يقولوا له قطع وخذ، يا بيحكي بالملايين. حبيبي خي ولا هذا، المهم اللي يصرف عليها. اخوي هسه شو يصرف عليها؟ ترى سنة ما يطول، سنة وراجعت لكم هسه. ما لي علاقة حتى لو شهر، الحاضر 10 ملايين والغايب 20 مليون. اخوي هسه انت تحكي لنا بالملايين وهم بعدهم ما متشاوفين، احنا نريد نشوف اخوي. اعتذر منكم لان انا رجال محافظ. محافظ صدق بعد اخوك اخوي هاي المعاملة، شوف التعيين. يا معاملة حبيبي مو محافظ. حبيبي انا محافظ لان ما اقدر اخليكم تشوفون اختي. بس ممكن اخليكم تشوفون صورتها. صورتها يلا صورتها ان شاء الله. يلا ان شاء الله، ان شاء الله تعجبك ان شاء الله. تفضل. لا تخرج قبل ان تكتب الحمد لله. يعني هي هاي تريد الحاضر 10 ملايين والغايب 20؟ اي نعم. ان شاء الله. اعطينا 5000 مال التاكسي اللي جينا بيها.